السلام عليكم، اهلا بيكم. معاكم انا بدر، دي قناتي. النهارده هنعمل مع بعض شنطة سهلة جدا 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 وكمان تنفع للمبتدئين. هو انا شايفة الفيديو كله عبارة عن تريكات كده هتنفع معاكي قوي اذا عملتي الشنطة دي او حتى اذا عملتي شنطة غيرها. ازاي تعملي اليد اللي فيها يد السلسلة دي، ازاي تعملي السوستة مظبوطة، ازاي كمان تاخدي مقاسات البطانة وتركبيها صح. كمان بصوا شوفولي الشنطة واسعة من جوا ازاي. بحب انا بقى شنط السهل الممتنع، دي طريقة سهلة شكلها يجنن في اللبس وكمان عملية جدا. يلا بقى حضري الخيط بتاعك وابتدي معايا. استخدمت خيط سلسلة قطن والسمك بتاع الخيط 5 ملي، واستخدمت ابرة رقم 6 ملي. ويلا بسم الله نعمل عقدة بداية ونعمل 18 سلسلة. كده خلصنا 18 سلسلة. هنعمل سلسلة كمان ارتفاع، ده الوش بتاع السلسلة. انا مليش دعوة بيه خالص، انا بقلب السلسلة كده وشغلي كله في حلقة ظهر السلسلة من ورا او العمود الفقري بتاع السلسلة، ايوه في المكان ده بالظبط. سلسلة الارتفاع مليش دعوة بيها خالص، بدخل كده بقى في حلقة ظهر السلسلة اللي بعد سلسلة الارتفاع دي على طول، في حلقة ظهر السلسلة من ورا كده، واعمل غرزة حشو. واللي بعديها برضو غرزة حشو. واللي بعديها غرزة حشو، وافضل بقى ماشية كده غرز حشو لحد ما اخلص 18 سلسلة كلهم. تقدري تستخدمي نوع الخيط المتاح عندك، تقدري تستخدمي مكرمية مصري، مكرمية روسي، او حتى خيط سلسلة. الفكرة كلها تلتزمي بالمقاسات اللي قايلها في الفيديو اذا كنتي عايزة الشنطة واسعة زي ما كنتي شايفاها في اول الفيديو كده. واكيد تقدري تتحكمي في الحجم بتاعها، اذا كنتي عايزاها اكبر من كده او اصغر. عايزاها اكبر بتزودي السلاسل بتاعت البداية وبتزودي عدد السطور، عايزاها اصغر بتقللي. انا عملت غرز حشو ودي كده خلاص اخر غرزة في السطر. هرتفع سلسلة وابتدي اشتغل السطر كله برضو غرز حشو تحت الحلقتين. هفضل برضو ماشية غرز حشو لحد ما اوصل لاخر السطر. كده وصلنا لاخر السطر، نعمل برضو غرزة حشو. هرتفع سلسلة والف الشغل واكرر برضو غرز حشو تحت الحلقتين. بس وهفضل ماشية بقى غرز حشو تحت الحلقتين لحد ما ارتفع للمقاس اللي انا عايزاه. هنا ارتفعت 25 سطر بالظبط. العرض معايا كان عامل 17 سنتي والطول كان عامل 25 سنتي. يلا بقى نقفل القطعة من الجناب كده. اول حاجة اخر غرزة خالص انا خلصتها، هرتفع سلسلة وابتدي بقى كده اشتغل من الجناب قدام كل سطر غرزة منزلقة.
انا بشاور لكم اهو على اماكن الغرز اللي المفروض تشتغلي فيها غرز منزلقة قدام كل سطر غرزة المنزلقة بتاعته. احنا ارتفعنا 25 سطر، يعني لازم يكون عندي في الجنب 25 غرزة منزلقة. لو بتتلخبطي عادي وانتي شغالة. هنفضل بقى ماشيين غرز منزلقة لحد ما نوصل لاخر السطر. وصلنا للركن كده بتاع القطعة، فبعمل ايه بقى؟ برتفع سلسلة وبعدين اكمل بقى الغرز بتاعة المنزلقة بتاعة الغرز اللي بدأنا بيها خالص. احنا كنا عاملين 18 سلسلة، يعني المفروض يكون عندي 18 غرزة منزلقة. هفضل ماشية غرز منزلقة لحد اخر السطر. وصلنا للركن بتاع القطعة، هنرتفع سلسلة ونكمل برضو غرز منزلقة على الجنب زي ما عملنا في الجنب التاني بالظبط، قدام كل سطر غرزة المنزلقة بتاعته. كده وصلت للركن بتاع القطعة، هرتفع سلسلة وابتدي بقى اشتغل غرز منزلقة بس في الحلقة الخلفية، يعني هعمل 18 غرزة منزلقة في الحلقة الخلفية. كده خلاص انا عملت 18 غرزة منزلقة. هفصل بقى الخيط بتاعي وهكون الغرزة الاخيرة، بسيب الغرزة دي خالص وبدخل في اللي بعدها، ومن ورا كده بروح جاية شادة الخيط وبدخل في قلب الغرزة اللي طالع منها الخيط كده، واروح جاية سحبة الخيط كده لجوه. هتكون عندي شكل السلسلة بالظبط. الخيوط اللي ورا دي بقى هاخدها كده تحت الغرز، هنضف يعني القطعة بتاعتي، وكده القطعة بتاعتي بتكون جاهزة. نركز بقى، احنا عملنا 25 سطر، تمام.
تمام. هاخد من ال25 سطر دول سطرين بالظبط اتنيهم كده عشان يكون المكان اللي هيتركب فيه السوستة. هسيب سطرين من فوق كده وهبتدي اشتغل غرز منزلقة كشكل جمالي يحدد لي بس شكل القطعة بتاعتي. باجي كده من الجنب وبعمل غرزة منزلقة يعني ككيرف كده ان هي كأنها جاية كيرف كده من الجنب بس، وبدخل تحت كل غرزة واعمل غرزة منزلقة. هي غرزة المنزلقة دي يعني كأنها بتفصل لي بين وش الشنطة والمكان اللي انا هركب فيه السوستة اللي هو لفوق. وهفضل ماشية غرز منزلقة تحت كل غرزة لحد ما اوصل لاخر السطر خالص. كده خلاص انا وصلت لاخر غرزة. هعمل كيرف برضو زي ما عملت الناحية التانية اللي هو بنزل بس غرزة كده تديني الكيرف ده وخلاص. وبعدين خلاص بفصل الخيط وبشده كده من ورا وبنضف بقى الخيط ده من ورا كده تحت الغرز عادي. انا تنيت اهو المكان اللي فوق ده هو اللي هيركب فيه السوستة بعدين. يلا بقى نعمل الاكسات. باخد شوية خيط من نفس خيط الشنطة وبإبرة تنظيف بدخل في جنب الشنطة كده تحت الغرزة الاولانية دي واسحب الخيط. الغرزة اللي انا سحبة منها الخيط دي هتكون رقم 1. ادي 1 2 3 4 وهروح جاية نازلة تحت حاطة ايدي كده وعند 4 كمان. ادي 1 2 3 4 وهدخل في المكان ده علشان خاطر اعمل الكيرف كده بتاع حرف الاكس بس، واشد الخيط بتاعي. عشان نعمل الخط تاني او الكيرف تاني بتاع حرف الاكس انا مش بشتغل من ورا لا كده ولا كده، انا بشتغل يا اما بالطول يا اما بالعرض. ايدي يا اما بالطول يا اما بالعرض، ما بشتغلش من ورا اكسات خالص. الاكسات من قدام بس، من ورا يا بالطول يا بالعرض. اهو انا كده اهو جيت في بعد الغرزة الرابعة وطلعت الخيط واشتغلت الاكسات من قدام بعد 4 غرز في نفس الغرزة اللي قدام الخط الاولاني بروح جاية شادة الخيط فاعمل عندي اول اكس. بصوا انا من ورا كنت شغالة ازاي اهو، انا بشتغل يا كده يا بالعرض يا بالطول، ما بشتغلش اكسات من ورا خالص، الاكسات من قدام بس. يلا بينا نعمل الاكس التانية من نفس المكان اللي واقف عنده الخط الاولاني بتاع حرف الاكس. بروح جاية طالعة منه كده بالابرة وعدى 4 غرز من فوق 1 2 3 4 واروح جاية داخلة في الغرزة سحب الخيط. هي سهلة جدا لما تشتغليها هتلاقي ايدك شغالة لوحدها. من نفس المكان بتاعت الاكس الاولانية اهو هشد الخيط اهو. بس انا شغالة من ورا ازاي، يا اما بالطول يا اما بالعرض، ما بشتغلش اكسات من ورا خالص. هعد كده 4 وانزل لنفس السطر واروح جاية داخلة بالخيط 1 2 3 4 اهو نفس المكان تمام مظبوط. هدخل بالابرة واشد الخيط. طبعا بتشدي الخيط كويس بلاش يبقى مرخي. يلا نعمل الاكس التالتة اهو. بعد 4 1 2 3 4 وبيجي من ورا كده بدخل بالابرة اطلع بالخيط وهروح لنفس المكان اللي فيه الاكس التانية ادخل واسحب خيط. يعني هتلاقيها حفظت بقى. ادي 1 2 3 4 تطلعي كده بالابرة وبعدين الخط التاني بيتعمل اهو 1 2 3 4 الخط التاني بيتعمل اهو في نفس الغرزة بتاعت الخط بتاعت الاكس اللي قبل منها. يعني هي اكسات كده مسلمة بعض. بطلع من نفس الغرزة اللي كان فيها الخط بتاع الاكس اللي قبلها ومن ورا مش بشتغل اكسات، بشتغل بالطول او بالعرض، ومن قدام بس بشتغل الاكسات.
انا كده اهو عملت الاكسات الاولانية. هنزل بقى كده بنفس الطريقة بالظبط، 1 2 3 4 على السطر اللي بعد منه. زي ما قلتلكوا هما هتلاقيهم بيسلموا بعض، مادام شغالة من ورا طول وعرض بس. ومن قدام بالاكسات هتلاقيها مسلمة بعض. اهو ادخل في السطر اللي قبل منه برضو في نفس المكان اللي الخطوط متقابلة فيه. هعمل بقى اكسات لحد ما اخلص القطعة اللي قدامي كلها. كده انا خلصت القطعة كلها اكس اهو، بنفس اعداد الغرز، بنفس كل التفاصيل اللي احنا عملناها في القطعة دي. هنعمل قطعة تانية شبهها بالظبط. بحدد غرز الجنب ازاي، بتني الغرزتين اللي انا قلتلكوا عليهم بتوع الاول خالص، السطرين الاولانيين، وبعدين ببتدي اعد بقى الجنب ده والجنب بتاع العرض ده والجنب بتاع الطول الناحية التانية لحد السطرين الاخرانيين اللي هنركب فيهم السوست. وانا عديتهم ولقيتهم بالظبط عندي 65 سلسلة، فعملت عقدة بداية وعملت 65 سلسلة. ارتفعت سلسلة، وفي حلقة ظهر السلسلة من ورا هبتدي اعمل غرز حشو، يعني هعمل 65 غرزة حشو. بس وبعرض ال65 سلسلة هعمل بالظبط 5 سطور غرز حشو. اي خيوط زيادة بقى انضفها كده تحت الغرز. ونركب الجنب بالوش بتاع الشنطة. نعلم بقى بالماركر هنبتدي منين، اول غرزة وكمان اخر غرزة عشان ما نتلخبطش. يعني انا حاطه الماركر في الغرزة الاولى، والغرزة الاخرانية الغرزة ال65. بإبرة تنظيف بقى من نفس خيط الشنطة بدخل في الحلقة الخلفية مع الحلقة الأمامية في الغرزة الأولى اللي أنا معلماها بالماركر دي، واشيل بقى الماركر خالص وابتدي اعمل زي عقدة كده، عقدة تثبيت بس، وابتدي اخيط بقى كل غرزة قدامها الغرزة بتاعتها. بس انا بشتغل في الحلقة الخلفية بتاعت الغرزة مع الحلقة الأمامية في الغرزة اللي قدامها، الحلقة الخلفية مع الحلقة الأمامية، والخيط فوق على ايدي عشان يديني شكل الكيرف اهو. الخيط فوق الإبرة
الحلقة الخلفية مع الحلقة الأمامية وأسحب الخيط فوق الإبرة، الحلقة الخلفية مع الحلقة الأمامية في الغرزة اللي قدامها وأسحب الخيط. وبنفس الطريقة دي هفضل بقى ماشية كده اخيط الشنطة كلها لحد ما اوصل لاخر غرزة خالص. كده هنا خلاص انا عملت الجنب الاولاني. اخر غرزة برضو بعمل زي غرزة تثبيت كده علشان الخيط بتاعي ما يفكش، ابقى متأكدة ان القطعة عندي متماسكة تمام. بس وابتدي بقى انضف الخيط الباقي ده كده كله تحت الغرز. بنفس طريقة التقفيل هعمل القطعة التانية زيها بالظبط. الحلقة الخلفية مع الحلقة الأمامية في الغرزة اللي قدامها. أول واحدة بعمل غرزة تثبيت، اهو بخيط كل غرزة في اللي قدامها، الحلقة الخلفية مع الحلقة الأمامية والخيط فوق الإبرة. كده انا خيطت الجنبين والقطعة عندي مظبوطة بالظبط، مفيش عوجان ولا اي حاجة. يلا بقى نعمل الايد الصغيرة بتاعة الشنطة. سبت كده شوية خيط وعملت عقدة بداية، وعملت 2 سلسلة، 1 2. السلسلة دي مليش دعوة بيها خالص، هدخل في السلسلة التانية كده وهروح جاية عاملة غرزة حشو. ركزي كده ايدي هتلف ازاي دلوقتي. بلف ايدي كده بلاقي ضلع كده، ايوه هو ده اللي تحت الابرة بالظبط. بدخل تحت منه اسحب خيط واعمل غرزة حشو. ايدي برضو تلف كده تاني نفس اللفة، بلاقي ضلعين متوازيين كده في الجنب اللي هما دول كده بالظبط. بدخل بالابرة تحت الضلعين دول واسحب خيط، هيبقى عندي حلقتين على الابرة، هعمل غرزة حشو. يلا ايدي تلف تاني هتلاقي برضو نفس الضلعين اتكونوا تاني. بدخل بالابرة تحت منهم كده اهم هما دول كده بالظبط وبعمل غرزة حشو. نلف ايدي ضلعين اهم اتكونوا تاني، هدخل بيهم كده بالابرة تحت منهم واسحب خيط واعمل غرزة حشو. كل مرة الف ايدي واعمل غرزة الحشو هلاقي الضلعين اتكونوا تاني، هعمل برضو فيهم غرزة حشو وهفضل كده الف ايدي ادخل كده تحت الضلعين اعمل غرز حشو لحد ما ارتفع للطول اللي انا عايزاه.
انا هنا اهو خلاص وصلت للطول اللي انا عايزاه. هسيب بقى شوية خيط كده وبعدين افصله خالص واطلع كده الخيط من الابرة، وانا كده عندي الايد الاولانية خلاص تمام جاهزة. الايد بالظبط كانت 17 سنتي. تثبيت بقى السلسلة اللي سألتوني عليها عشان كنت عاملة شنطة فيها ايد سلسلة كده وكنتوا عايزين تعرفوا الطريقة بالظبط، فحبيت اوضحها لكم بالتفصيل هنا اكتر. ده خيط سنارة. ببتدي بقى اثبته بيه كده رايح جاي. انا بحب الاول اثبت السلسلة الاولانية والسلسلة الاخيرة وبعدين اثبت اللي في النص عشان يكون سهل عليا. بس كده خلاص انا خلصت الايد الاولانية. هعمل بقى ايد زيها بالظبط بنفس الاعداد، بنفس المقاس بنفس كل حاجة. فاكرين الخيط اللي احنا كنا سايبينه في الاول؟ هو ده اللي هنثبت بيه الايد في جسم الشنطة. بنحدد كده المكان اللي احنا هنثبت فيه الايد، وببتدي بكل خياطة بقى عادي كده اثبتها في جسم الشنطة من جوه. بس الاول كده اخد غرزة تثبيت وبعدين امشي بالخيط تحت الغرز. وهركب الايد التانية بنفس الطريقة اللي ركبت بيها الايد الاولانية بالظبط. طبعا احنا بنركب اي حاجة قبل البطانة. دي حلقات تقدري تركبي بقى حلقات سهلة الفتح، حلقات مقفولة، عادي اللي انتي عايزاه. فثبتها كده في الجنب قبل ما اعمل البطانة. يلا بقى نعمل البطانة. بصي يا جميل، هتجيبي الشنطة بتاعتك، اي شنطة وليكن دي مثال، وهنحطها كده على البطانة بالظبط. وهنسيب من كل جنب 3 أو 2 سنتي على حسب الجنب عندك عريض ولا لأ، وهتقصي بس كده. هو ده الفكرة في البطانة. بتسيبي 2 أو 3 سنتي ليه؟ عشان بتعملي حساب الخياطة، لان الخياطة برضو بتاخد من جسم البطانة فبتقلل شوية في الحجم. فانتي عشان متبقاش ضيقة عندك فبتعمليها كده مقاسها مظبوط. انا كده خيطتها خياطة عادي خالص من الجنبين وكويتها طبعا. وهبتدي بقى اثبتها كده جوه الشنطة. بظبطها كده الاول وببتدي بقى علشان خاطر تبقى الخياطة عندي سهلة بثبتها بدبابيس. انا هنا اهو ثبتها بدبابيس كويس خلاص. انا كده خلاص هي وضحت قدامي شكلها. فاضل بس اثبتها بالابرة والخيط. ببتدي بقى كده اخش بالخيط وادخل. شايفين الغرزة تحت الغرزة بالظبط؟ مش هتلاقي عندك الخيط باين. من قدام بدخل في نفس المكان اللي طالع منه الخيط. مش عايزة الخيط يبان لا من قدام. ومن ورا بدخل بس تحت الغرزة كده اشد الخيط هتلاقي اهو مفيش، اختفى. ومن قدام بدخل في نفس المكان اللي طالع منه الخيط. وهكذا بقى اخيط كده لحد ما اخلص البطانة كلها. اهو بصوا ايدي انا شغالة ازاي. اهو بدخل تحت الغرزة كده بالظبط، ومن قدام بطلع من نفس المكان. بس هثبتها بقى كلها كده بنفس الطريقة. كده خلاص ثبتناه وبقت زي الفل ومش باينة خالص.
نبتدي بقى ايه نركب السوستة. خيط نفس لون السوستة اللي هركبها. انا عندي كيرف اهو شايفينه، هبتدي اخد السوستة كده وامشيها كده على الكيرف ده بالظبط. هعمل الكيرف ده ليه؟ عشان لما اجي اقفل وافتح السوستة ما تفلتش مني، يعني الكيرف ده زي صدادة كده للسوستة. بس باخد كده عقدة تثبيت الخيط الاول في الشنطة. نركز بقى مع بعض. السوستة فيها خط رفيع، انتي لو ركزتي فيه هتلاقيه الخط ده هو ده اللي انا بمشي عليه الخياطة بتاعتي. اول حاجة بثبتها كده، بجيبها بكيرف كده وابتدي اثبت عشان السوستة معايا تطلع مظبوطة. بس بعمل ايه، بتني كده الحتة دي كده على بعض عشان تبقى مظبوطة من المكان اللي فيه الكيرف ده، وكمان لما افضل بقى ماشية كده بالسوستة رايح جاي ما تبقاش فيه حاجة معوجة مني. اهو انا حاطة الجزء اللي تحت السن كده، تحت السنون يعني بتاعت السوستة تحت ايدي، ورايحة جاية عليه كده بالخياطة. الجزء القماش او الجزء اللي تحت السنون بتاع السوستة ده تكوني شداه كده تحت ايدك، ما تبقيش مرخياه عشان يطلع معاكي السوستة مفرودة. وكمان زي ما قلتلك تكوني ماشية في مكان واحد، مش تطلعي من مكان وتدخلي من مكان تاني، لا ماشية في مكان واحد وعلى خط واحد. بس بقى بفضل ماشية كده بالراحة واحدة واحدة كده كل غرزة قدامها الغرزة بتاعتها اهو، بشاورلك على الخط اللي المفروض تمشي عليه، هو بيبقى خط واضح يعني في السوستة. السوستة يا جماعة مش عايزة استعجال، السوستة عايزة تتعمل واحدة واحدة وبالراحة، وتفضلي كده الجزء ده شادد كده تحت ايدك، لان هي يا هتظبطلك الشنطة وتتقفل مظبوط، يا اما هتلاقيها عوجتلك الشنطة خالص. فانتي في غنى عن كل ده، وواحدة واحدة بالراحة كده هتلاقيها مظبوطة معاكي. هي كمان في حاجة، لما تيجي تعملي الخيط بتاع الخياطة ده اعمليه على مجوز بلاش على فرد، يعني المجوز احسن وبيخليها يعني متينة اكتر، ما تضطريش تعيدي عليها كل شوية، هي خلاص انتي بتبقي عارفة ان هي خياطة مرة واحدة، عارفة ان هي متينة خلاص. كده انا خلاص اهو خلصت الجزء الاولاني بتاع السوستة. هبتدي بقى ايه واحدة واحدة كده اقفله تحت الجزء القماش ده كده من تحت. بصوا طالعة معايا مفرودة ازاي، يعني اهو مفيش ولا عوجة ولا في اي حاجة. هعمل الجزء التاني بتاع السوستة بنفس الطريقة. عملت الجزء التاني بتاع السوستة زي الاولاني كده بالظبط. بصوا طالعة معايا مفرودة ازاي. افصل بقى السوستة وابقى عارفة كويس ان الاتنين قد بعض بالظبط، ما يبقاش جنب اطول من الجنب التاني، عشان برضو ده حاجة من ضمن الحاجات اللي ممكن تسبب ان السوستة تبقى معوجة. لا الاتنين لازم يبقوا قد بعض من الناحية اللي هي اللي هناك ومن الناحية دي. بس بركب الجرار عشان في برضو بنات ما كانتش عارفة بتركب الجرار ازاي. اللي انتي بتجيبي الجزء اللي هو الواسع بتاع الجرار وبتدخلي فيه السوستة،
سواء الجنب ده او الجنب ده، وبتخليهم هما الاتنين على مستوى واحد قدام عينك كده، بتشدي هتلاقيه طالع معاكي. تعالوا بقى نشوف الدنيا ايه اخبارها، هتقفل كويس ولا ايه؟ زي الفل، ولا فيها عوجة ولا اي حاجة، وكمان شكلها مدي شكل جمالي اصلا زيادة للشنطة. هنا ركبت صدادة كده الناحية التانية. انتي لحد هنا تقدري تكتفي وتركبي لها سلسلة ذهبي او ايد جلد زي ما انتي عايزة، بس انا حبيت برضه اعمل الايد بتاعتها تبقى كروس كده بالخيط. برضه جبت الهوك او الجنش ده كده وابتديت اثبت فيه الخيط، وعملت غرزتين، وابتديت اشتغل نفس الايد اللي احنا عملناها من شوية بتاعة الايد الصغيرة، بس انا بقى هنا طولتها للمقاس الطول اللي انا عايزاه. انا كنت عاملاها هنا بالظبط 120 سنتي، تقدري تطولي او تقصري على حسب المقاس اللي انتي تفضليه. كده بقى انا خلاص اهو خلصت المقاس اللي انا عايزاه. هبتدي بقى ايه، فصلت الخيط وبطلع الخيط كده من الايد، وبس بإبرة تنظيف بقى ببتدي ايه اخفي الخيط ده خالص كده. الاول بس بركبه في الهوك او الجنش اللي هو التاني، وبعدين ببتدي بقى اخفيه الزيادة تحت الخيوط عادي خالص. لو قعدت بقى اوصف لكم هي حلوة ازاي ولا عملية ازاي، بجد مش هتصدقوا غير لما تجربوها بنفسكم. اتمنى بقى يعني لو عجبك الفيديو تعملي لي لايك، وكمان اشتركي في القناة، اوعدك في حاجات جامدة جاية، وكمان تفعلي الجرس عشان لما انزل اي فيديو يوصلك كل جديد. ومستنية رأيك في الكومنتس، واستنوني بفيديو جديد.